تحكي في اي موضوع من المواضيع. كي باش تجيب chroniqueur واحده مثلا، تجيب واحدة من الانستغرام، OK، تجيب لك views والضحكه وكل شيء، اما باش تعطي رايها. نقولوا نحن تونس عندنا مشكلة توا في les salaires نتاعنا والاقتصاد نتاعنا طايح، باش نحكيو علاش الاقتصاد نتاعنا طايح وشنو هي الحلول باش نخرجوا من، يحكيو في التلفزه، وعلاش ناخذوا في القروض من عند جهات معينه، وشنو هي علاقتنا بالصندوق النقد الدولي مثلا. حكيت لك موضوع هذه يحكيوها، انا بيدي نجم نعطيك 10% صحيح، هاني نعرف 20,000 حاجه. 10% اهل الاختصاص يجاوبوك، يقولوا لك راهو هاو الاسباب علاش اقتصادنا طايح، وهاو الحلول كيفاش نحاولوا نخرجوا. هاو لهنا شنو تعمل؟ تفرجوا فيك العباد، OK، وتبني وعي، تبني وعي، مش تبني فقاعه. كي بق تجي اي حاجة ترشقها. تجيني واحدة كعبه لا ما تعرف حتى شيء في الدنيا، والله نحن راهو خاطر الدنيا غلات هذاك عليه اقتصادنا طايح، وتحكي لك حكاية موضوع ونضحكوا. راهو هذاك علاش راهو حاجة مضرة برشا ونحن ماناش لاقين بها، هما les talk show. les talk show يعديو لك ساعات des messages يا غلطين يا تصفية حسابات، يا لازمك تجيب أهل الاختصاص. جيب عبد مختص ك chroniqueur ويحكي في الحاجة اللي تخصه هو، sinon احكي، اعطي رايك مثلا، نعطي احكي وهكا حاجة سطحية، فهمتني؟ وتجيب invité، بصراحة نجيب invité نطيح له قدره زاد ما تجيش.